La liste، la liste، la liste، علاش جات la liste؟ نبدوها بسم الله. ربعة، على ربعة تاع les gardiens، ثلاثة يكفوا. بيتكوفيتش على ربعة كاع. نروحوا les défenseurs: رفيق بالغالي، شرقي مليحة، ايت نوري، حجام، ماندي، بن سبعيني، بالعيد، عبادة، توغاي. توغاي ما راش مأمن بلي عيطوا له Coupe du monde. توغاي على بيتكوفيتش. نروحوا للاعبين خط الوسط: نبيل بن طالب صحة، بوداوي، عوار، شايبي، مازا، تيتراوي، زروقي. سما بن ناصر ما فيهاش صح. نروحوا les attaquants: عموره، بن بوعلي صح، هذاك عجبني بن بوعلي، avant-centre مليح، بولبينه، غجميس كنت نقار عليه يعيط له، غويري، الحاج موسى، محرز. قبال وين؟ مكاش. بلومي وين؟ مكاش. ولكن راني حاسن عاون بيتكوفيتش surtout في مركز الجناح الايمن، سما شي يعيط وشي يخلي. هذه هي la liste النهائية تاع Coupe du monde. La liste مليحه، بالنسبة لي مليحه، ولكن كاين اسماء ما يستاهلوش استدعاء، منها توغاي، زروقي، عوار. عوار ثاني مستوى تاعها طاح. كاين بعض الاسماء ما تستاهلش الاستدعاء، ولكن القائمة عامة قائمة مليحه، ولكن كون زاد فيها لاعب ولا زوج، بن ناصر و par exemple بلومي، تكون القائمة 100% شابه. اعطونا رايكم في التعليقات، رايكم بخصوص قائمة المنتخب الوطني الجزائري المشاركة في كاس العالم.